السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اش اخباركم؟ كي دايرين مع الصحه؟ كنتمناو تكونوا بخير وعلى خير وبصحه جيده. اليوم ان شاء الله غادي تصاوب معكم صاحبتي طاجين ديال بوزدروك. جات عندي انتي زنيتيا وليدها. وجبت لي مع بوزدروك حيت عزيز عليا بوزدروك، وهنا في مراكش ما كيكونش بزاف وما تيكونش طريب دائما. وقليل بزاف وقلت لها غديروا لنا هي بالطريقه ديالها، بالطريقه ديال الناس دزوز، الناس ديال تيزنيت بالضبط. وتحيه الناس ديال تيزنيت. من هذا الفيديو الناس الله يعمرها دار وظريفين بزاف بزاف. وبعدا اللي كنعرف انا الناس الله يعمرها دار من اطيب خلق الله، والناس مضيافين والله يعمرها دار. المهم حيت عزيز عليا بوزرك كما قلت لكم جابتو ليا معاها ودرتو بالطريقه ديالها. غادي تشوفوا الطريقه ديال الناس السوس كيفاش كيصاوبوا بوزروك، طريقه زوينه وسهله وبسيطه وكيجي لذيذ بزاف بزاف. المهم بلا ما نطول عليكم اكثر، ندوزو للمقادير والطريقه ديال التحضير ونبداو على بركه الله. هنايا كاينه بصله، بصله كبيره هيك، بصله كبيره قطعتها هكا. المهم عادي تقطعوها كيف ما بغيتو، كبيره ولا صغيره. وهنا مطيشه نقاتها وحيدات لها الزريعه ديالها وقطعتها. وهنا عندي بوزروك غديروا الكميه اللي بغيتو. وهنا كاين القزبور ومعدنوس، وهنا كاين القزبور ومعدنوس مقطعين رقاق. كاين الحامض مصير، كاين جوج وريقات ديال سيدنا موسى والثومه مقرده والزيتون. ودابا ندوزو للطريقه ديال التحضير، وديك الساعه حتى تبدا الخدمه وعاد غادي نقول لكم شنو كدير في العطريه. المهم اول حاجه غديرها حسنه هي غدير زيت الروميه عاديه في الطاجين. ها هي الزيت كتسخن. دابا غتزيد عليها الثومه مقطعه. بالنسبه للثومه راه درت غير نص الكميه اللي درت، هي اللي درت تقله، باقي غتزيد الثومه ملي دير بوزروك. المهم دابا ملي هي الزيت سخنات وتقلات الثومه، هي غتزيد بوزروك. ملي درت بوزروك كيتقلى مزيان مع الثومه، عاد ديك الساعه غتزيد البصله. من بعد ما تقلى بوزروك هي كتزيد البصله عليه. المهم دابا غتزيد شويه ديال الكمون، غدير شويه ديال السكينجبير، شويه ديال التحماره، التحماره شويه زيد ديروها زايده على الكمون وعلى السكينجبير. غدير شويه ديال البزار حتى هو، وشويه ديال الخرقوم. دير دابا شويه ديال القزبور ومعدنوس، ما ديرو غديري كله، غتخلي شويه حتى الخط، ما ديروش كله. الثومه غتزيد الثومه اللي بقات اللي خلات منها قبيله، وورق سيدنا موسى جوج، حتى شويه ديال بودره الثوم. بودره الثوم ماشي ضروريه، الا بغيتو تضيفوها ما عندكمش ديروا غير الثومه اللي طريه اللي درتو في الاول. غتزيد شويه الملحه، ها هي الملحه ما تكثروهاش لان بوزروك ديجا مالح، وغنزيدوا عليه الزيتون ونزيدوا عليه الحامض مصير مالح. ردوا البال مع الملحه. المهم راه مورا ما تقلى راه غطات عليه الطاجين. دابا غتزيد البصله هكا من الفوق، لا مطيشه والحامض مصير حتى هو. زدت هكا القزبور ومعدنوس من الفوق اللي خلات منه قبيله، وزويتينات ديري فلفله حاره، وزيدوا هكا الا بغيتو فلفله حاره حتى هي. زدت فلفله حاره، ودابا غتزيد زويته هكا بلديه من الفوق. المهم دابا تخليو العافيه مهيله وتغطيو على الطاجين. الماء ما تزيدوش نهائيا، راه ما درتش الماء نهائيا وما غديروش، راه غير داك الصهد ديال المطيشه والبصله وداك الشيء غيطلق الصهد ديالو، غيطلق الماء هو فاش غادي يطيب. المهم ها هو كما كتشوفوا، هو الطاجين راه درتو عليه عافيه مهيله، طلق الميها ديالو. شوفوا ديك البصله وديك المطيشه راه كتطلق الماء بلا ما زدت لا ما لا والو، وخلاتو على نار مهيله كيطيب على خاطرو. صافي دابا غنغطي عليه تينشف من هاد المياه هادي. المهم ها هو الطويجين نشف وشرب ديك المريقه اللي طلق. دابا غتزيد عليه هكا الكمون من الفوق في الاخر،
الا كتبغيو الكمون زيدوه، ما كتبغيوش بلا ما تزيدوه، والبزار حتى هو غتزيدو هكا من الفوق. المهم الطريقه ديال بوزروق اللي درت اليوم حسنه، راه الطريقه ديال منطقه سوس ديال تيزنيت. اغلبيه ديال الناس ديال تيزنيت كيديروه بهذه الطريقه. وصافي هو الطويجن ديالي طاب. المهم راه هما كيديروا فيه حتى اللفت وزيت ديال الارقام، غير انا ما تناكلش اللفت، داكشي علاش ما درتوش. هما في الاصل كيزيدوا عليه حتى اللفت وزيت ارقام، اللي بغى يديروا واللي بغى يديروا غير هكا يديروا، راه كيجي زوين. وكيفقيو عليه حتى البيض، الا بغيتو تزيدوا فوق منه بيضه تفقيو عليه البيض حتى هو. المهم كيديروا هاد الطرق هادو، اللي مسلككم ديروه واللي كيعجبكم ديروه. كنتمنى الفيديو ديال اليوم يكون نال اعجابكم. اذا عجبكم الفيديو ما تنساوش ديروا لايك وديروا ابوني اذا كنتم مازال ما تابونيتوش، وتضغطوا على زر الجرس باش هكا يوصلكم كل جديد، وتبارطاجيو الفيديو مع احبابكم مع صحابكم باش هكا تزيد القناه تكبر. خليت لكم راحه الله بسلامه.